كنت فاشلا في الحب دوما، في المرات القليلة التي حدث ذلك غلبتني الوحدة والقدرة، جميعهن لديهن القدرة على الحب، وأنا من كثرة المعارك الفكرية في رأسي خسرت كل الوصل بحجج حداثية لها علاقة بعلوم لا شيء. ولد تراجيدي يحمل متن الشرق كله، ولا أحمل أي ذات سوى الذي يتعبد بها في الشعر وللشعر. كان مهتما بالفلسفة والجنس، الفلسفة تعينه على الخروج من المجتمع، والجنس يعينه على الخروج من المتاهة. لم تكن له أيديولوجية تذكر ولا صواغية معينة تجاه العالم، فكلما فتح أدراج واقعه ومخيلته وجد العدم والتفاهم. الآن أرقص على النصار في الليل، وعبد الوهاب مستحضر بعوده، ولا شريك في الحيز سوى الظل، ولا عين رأسية مستيقظة كنوع من العزاء عن قلة المسارح في بلادنا ونوم المجانين باكرا. أجلس وأتأمل في من حولي في السقوف المخفية فوق رؤوسهم، والشساعة التي فوق رأسي في الجثث الثقيلة وفي ألواني وأغبرتي.